إذا كنت تعاني من سعال مستمر لا يزول، لا تتجاهله، فقد يكون السعال علامة على حالات خطيرة، منها أولاً مشكلات في القلب، خاصة إذا كان سعالاً جافاً يشتد عند النشاط البدني أو الاستلقاء مع شحوب الجلد وألم الصدر. ثانياً مرض الارتجاع الحمضي المريئي، إذ تهيج الإفرازات الحمضية مستقبلات السعال. ثالثاً التهاب الجيوب الأنفية، حيث يسيل المخاط إلى أسفل الجدار الخلفي للبلعوم الأنفي، ما يسبب الرغبة بالسعال. رابعاً السعال الديكي أو سعال 100 يوم. خامساً وأخيراً مرض السل أو الدرن.